مخاطر مواقع التواصل الاجتماعي أو الشبكة الكنعبوتية كما تسمى باتت تهدد أمن وفيس المواطن، في ظل مواطن يغير صورته الشخصية كل 5 دقائق، الأمر الذي أجبر المواطنين بالتعليق له بكلمات جميلة ليست لها علاقة بكلمات أو بجمال المواطن الأصلي، لغرض تشجيعه وتحسيسه بأنه يموت، والحقيقة ما خفي كان أجقم. الصدق انتم ليش كل ساعة مغيرين صورتكم الشخصية؟ ادري احنا ما عندنا شغل وعمل 24 ساعة بس نعلق لكم، بس اريد اعرف انتم ليش ما تستفادون من السياسيين؟ السياسيين عندنا السياسي كل 4 سنوات يلا نزل صوره بالشارع وتجيب لها 200,000 30,000 like، ما ادري من ينطيها like، المهم عرفونا بهالموضوع، احنا هسه فرحنا انه الشبكة العنكبوتية والمواطن والوطن صار كله الكتروني والعالم صار تكنولوجي والناس، وفرحنا انه شعبنا راح يصير تكنولوجي وراح يشوف الفيسبوك وغيرها، راح يشوف الشعب الناس الاخرى العالم شلون عايشين حتى نعيش مثلهم، حتى الراي والراي الاخر، ويا جار انت بفيسك وانا بفيسي، بس شو هسه عندنا ماكو بالمقلوبه صارت. مواقع التواصل الاجتماعي صارت ببلدنا لا مقاطع شنو؟ مواقع التكافش الاجتماعي، ياهو اللي اجى ناس تغلط على ناس، تفوت للتعليقات تلقيها صايرة هيجي حميد رشيد بس ترابه قابه، فلان يعارك بفلان، كل ساعة واحد جاي يقول عمه مسويهم tag، واليوم انا اشوفك التعليقات شو تجيب. بس تعال بس تعال بس بس تعال. ما تاخذ profile ه وياي يا يمه. لك يمه هذا السليتي يهكرني، لك يمه ذاك يوم دخل للفيس اذا اسوي له tag بمنشور ياخذ امه ويروح يخاف يروح وحده. بس تعال احكي وياك بس تعال. اعطيك الفيس مالتي والله انا اعطيك الفيس. يمه شو اسوي بفيسك؟ هو ايش بيه فيسك؟ بس جمعه مباركة وصباح الخير وال profile دعاء الصباح. تعال بس احكي، تعال اشوفك البيجات شو تجيب. تعال شلون بس تعال. بنات؟ يلا يلا شوف البنات خطيه على اساس الاسبوع كله مرتبطات وبالعطله ينفصلن. بس تعال الحكومة اذا تخصص السنة كلها عطله كلنا يستلم رواتب رعاية اجتماعية. تعال تعال. انت ابني الوحيد ورفعت راسي يا يما يا رفعت راسك، يما يا رفعت راسك، هاي ولد العالم كلهم ادميه ببيجات بس انه شو فكري. يا يما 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 اريد فيس ابني بالمارك، عساها بضغطك وبحظك يا مارك وطلعت لنا الفيسبوك. يلا اريدها من شاربك مارك ترجع الفيس مال ابني. اما شخصية المواطن عند مواقع التواصل الاجتماعي فتكون مقسمة كالاتي، تدري احنا عرب ولازم عادات والتقاليد لازم تختلف عندنا، بالفيس شكل، بالسناب شكل، بالانستغرام شكل، مثلا بالفيسبوك مثقف 24 ساعة يخلص رواية ويشمر رواية، يخلص ديوان المتنبي 24 ساعة بشعاع المتنبي، سنصل إلى القمر إن شاء الله، هذا هو المريخ قد وصلنا إليه ووجدنا فيه علوم. أما بالانستغرام لا، تخف الشخصية شوية، صور وكذا وسيلفيات، صورني بدون ما أدري. أما بالسناب شات فالشخصية تكون مختلفة تماما. شاف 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 شاف، هي هاي المشكلة، المشكلة انه الشخصية نفسها هي هاي اللي بالفيس واللي بالانستغرام واللي بالسناب شات، ما تغير كل شيء، بس يعني قبل كانوا الاهل من يريد يربون ابنهم زين وما يشذ، يعني كانوا يختارون أسوأ شخص بالمنطقة ويقولوا له ممنوع تمشي وياه هذا، إذا شفناك تمشي وياه نملص داناتك، شلون يملصون داناته لحد الآن ما أدري، بس هم أهلي كانوا يقولون لي هيجي، يعني مثلا حسام بن حسام إذا شفناك تمشي وياه نبتلي بيك، وشوية شوية سبحان الله يكبر الولد، هذا السياسي اذا شفناك تمشي وياه هذا السياسي نبتلي بيك، لا يروح يعلمك على الفساد، وشوية شوية الولد يكبر وسبحان الله يصير زين، بس هسه المشكلة الفساد والشذوذ وكله قام يجينا من مواقع التواصل الاجتماعي ومن كل المواقع، هي هاي اللي بيها ممكن يشد الولد بعد ما دخلنا الانترنت للبيت، يعني هسه الام شلون تتربي بالله ابنها؟ ابني هذا الموقع النوب اذا شفتك تمشي وياه ابتلي بيك. هذا جوجل ابن جوجل اذا شفتك تمشي وياه لا تلوم الا نفسك، يوتيوب ابن يوتيوب ابن يوتيوب اذا شفتك ابتلي بيك. بكل دول العالم المشاهير معروفين، يا اما يكون كاتب، يا اما يكون رياضي، يا اما يكون مطرب، يا اما يكون ممثل، اي شيء المهم سبب يكون لشهرته. اما عندنا لا، الشغلة مختلفة كلش. احنا بالنسبة لمشاهيرنا الناس عندنا تجي طش وهو لا كاتب ولا ممثل ولا كل شيء ولا يرهم لا تكه ولا كباب، هيجي قوة عليك لازم يطش، قوة عليكم. مارك شلونك؟ تريد طش؟ هاي سهله، هسه ادلك على مطشه طشه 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 الشاشيه. لك وينهم الشباب اللي يريد يطشون؟ لك هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم، لك يجون يم مطشه وانا ادلعهم، لك هلا بيهم هلا بيهم، لك وين الشباب وين الشباب وين الشباب؟ لك هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم، يلا يا حبيبي قرب يا ولد، وينهم اللي يريد يطشون؟ وين السلام جماعتك؟ عليكم. لك هلا طشة، وعليكم السلام. شلونك؟ عيوني وسنوني. عيوني اريد اطش. لك هلا بيك وصلت لك، هذا شلون كلام؟ غير انت جاية من طشه. حلو. قول حبيبي شو تريد؟ اريد يلا. صورتي على الفيس توصل 7000 like. 8000 like، شنو رايك؟ شلون؟ حبيبي ادلع لك اياها تدلع، بس اريد شلون؟ من عندك إيه؟ تجيب لي بنيه بدون ردن، تنزل صوره وياها سيارة كشف وتنزل صوره I with my friend، هاي الصورة راح تطش وطش. 3000 like باليوم. حلو. وين حبيبي بعد قول. اريد قول. فيديوهاتي اني فيديوهاتي تطش على البيجات والناس تحكي بي. بيجات وجروبات تحرق الدنيا حالي. إيه. فيديوهات شوي راح تكلفك، شوية من اخلاقياتك وشوية كم سمعه ملطشه. تامرني امر حبيبي قول. إيه. تريد يسبوك لو لا بالفيديوهات؟ يسبوني شو تقولين؟ طبعا لك تطش اكثر، كل ما يسبوك انت تطش، كل خليه ما يسبوك انت يسبون. تطش. خلاص عادي. ما لك علاقة. حلو. حبيبي راح اسجل لك اياها، تكثر لي من الفيديوهات. إيه. okay بعد امرني قول شو تريد. اريد بعد الناس تقول هذا حنون رومانسي طيب. حنون. okay شلون؟ وصلت حبيبي. شلون؟ شوف راح اقول لك شلون، عندي بزونه اجر لك اياها ب $500. حلو. okay حلو. هاي البزونه تدلع لي اياها، تسمي لي اياها على اساس بنتك ما ادري شنو، تحرق الدنيا بيها. صح. وراها اسبوع راح تختفي البزونه. يابا ليش؟ وين اختفت ليش؟ البزونه؟ طلعت لها ام البزونه ورجعتها. هنا انا راح يتفاعلون وياك انسانيا وخلقيا واطفاليا وبناتيا وشبابيا واميا وكل العالم راح تتفاعل. حلو. okay حبيبي والله والدتك حبيبي. مطشة، ما حنون تقصري، ما البزون تقصري. حبيبي عيوني. عيوني. انت بعد كل يلا جيب المالات حبيبي جيب ها، مالات. إيه، يلا يلا تدللين، يلا يلا. إيه، يلا سهلة، لك وينهم سهلة. وين اللي يريد يطش؟ يلا لك هلا بيهم هلا عينها. بيهم هلا بيهم حبيبي عيوني. بس عندي انت. طلب صغير. بعد قول صديقتي أمورني. تريد تطش بس إيه. ما تعرف شلون. وينها؟ ما تعرف مو جاية. قالت زين لي زين زين نصيحة زين أريد. البنية اسهل من عندك الطش. قول لي شلون؟ شلون. شوف حبيبي اول شيء اريدها تكثر لي من التنعوص، تكثر لي من المرض، تتمرض هواية من تنزل فيديوهات. تلبس كانه لابسه مال اختها الصغيرة، يا حلو. اما قصير يا اما صغير، وهني شوية عبالك فقيرة تحسسنا انه هي فقيرة، لبسها كله مشقق. حلو. okay حبيبي ان والطش. شاء الله والطش. حبيبي رحم الله والديك مرحبا يا مطشه عمري، ما انت عيوني، تقصري لك فدوى هلا بيهم، قلبك هلا هلا مطشه. هلا هلا. لك وينهم اللي يريد يطشون؟ لك حجي تعال طش، حجي انت وين تطش؟ حجي انت story يعني تموت. لك هلا بيهم، وين الشباب؟ وينهم وينهم وينهم؟ هسه احنا الجيل الجديد جيل مواقع التواصل الاجتماعي، نشأنا ويا نشأة مواقع التواصل الاجتماعي، يعني اني والفيس هيك جينا بنفس اليوم، اليوتيوب اكبر مني بسنة. يعني مالتنا مواقع التواصل الاجتماعي، جيل السبعينات والستينات انتم ايش جابكم على مواقع التواصل الاجتماعي؟ 24 ساعة خابصينا بالفيسبوك، انه فوقاها متورطين بكم وضايفينكم، وهاي منشوراتكم اللي يعني ما يوم نشرت منشور متفائل، بحيث من اقرا منشوركم احس هيك باليأس، ايس من الدنيا. انطيني music رعب. ما أجمل هذه الحياة، لكنها مو جميلة، يستطيع الجميع العيش فيها ولكننا لن نعيش. شلون يعني؟ احنا ايش ضايفين؟ نريد نعيش هاي الحياة، يعني على الاقل انطونا امل بالحياة، يوم ينشروا لكم منشور بي ضحك، يوم ينشروا لكم منشور 24 ساعة خابصينا هيك، يعني هسه شلون نحضركم؟ اذا نريد نحضركم همين عيب، يعني عمي وعمتي وكلها، بس ترى يعني والله هم حقنا احنا شباب، نريد نعيش حياتنا بسلام، انتم ليش مايسين؟ شنو؟ واحد وياك اصخام. شنو؟ ها حجي ها شنو؟ اقول لك شنو هاي الاصوات؟ طرن طرن مياو مياو طرن. يمكن ابو بليل داز رسالة. شوف ابو بليل خبصتنا ابو بليل. حجي هاي شني؟ هاي مو محمود اللي قبل اسبوع ماتت. لعل شو داز لها رسالة على الماسنجر قبل شوي، ممكن نتعرف. ليش هو اللي يموت يعني فيسه هم يموت؟ حجي ايش بيك؟ لعد تبقى يدعي لها اكيد تموت. اقول لك زين، مشتاق للربع، مشتاق لابو بليل، لابو احمد، لابو جويسم، لابو مازن. اجمع لي اياهم. هسه اجمع لك اياهم واسوي لك تعويله الكترونية على الماسنجر. ها حجي حيهم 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 حيهم. الله بالخير، شلونكم؟ مشتاق لكم، اموركم، احوالكم؟ والله مشتاق. وليدي قوم جيب شايات العمامة، قوم. شلونكم؟ انت وين؟ انت بغرفه الخطار، انت ترى بالموبايل، نزلهم شاي من الجوجل. ما عليكم ما عليكم، في ما لا، سلمونا على الاهل، سلمونا. اقول لك وليدي، هذا ابو بليل كل يوميا ينزل ستوري، انا ما اعرف انزل ستوري شلون؟ ستوري وعموري وقدوري، حجي story اسمها story مو ستوري. يعني بدنا ننزل لك سناب شات. اي، وهذا على انستغرام وسناب شات ينزل اياهم كلهم. اي، وشاي حامض ومقبلات ونزل لك دومنا. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر، انا لله وانا اليه راجعون، الحمد لله والشكر. ابو بليل نزلوا صورته مات. ابو بليل اخوي. الحمد لله والشكر. لا. ابو بليل بعد من يوقف لي لا حضرت. ادري يا ابو بليل، بس على الاقل نسوي لك tag الحج وياك حتى نخلص. هسه المواطن مكنك ببيته وقاعد ومستمتع بمواقع التواصل الاجتماعي، من حقه وما بيها شيء وعاديه كلش. بس الخطار انت من جاينا عليش تجينا وتكنك 24 ساعة تدور password وما ادري شنو؟ ترى والله بيتنا هذا مو coffee shop. يا اهلا وسهلا بيك، وطبعا والله احنا كلش مشتاقين لك يا بش دعوه، قلنا صار عندكم فلوس تغيرتوا علينا، ليش؟ لازم تبقى صله الرحم موجوده، لازم تمرونا نمر لكم، غير احنا نحبكم وانتم تحبونا، حتى نبقى واحد يمر على اللاخ حتى نشوفكم وتشوفونا. ها؟ ايه عيني مطعم بيتنا، تفضلوا، مشويات، نراجيل، شاورما، عصائر طبيعية، مشروبات ساخنة. وتلقاه اول ما يدخل البيت، الله بالخير الله بالخير، شلونك اخبارك؟ ان شاء الله زين، الحمد لله، انتم ان شاء الله زينين، النت مالكم ان شاء الله زين. هسه وهلاصت الحمد والله انا كلش مشتاق لكم، انتم شلونكم يا انتم ما تمرون. اقول شو قوم يلا قوم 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 اطلع برا، اطلع برا يلا، الراوتر اللي كنك لك ذبحناه، يلا اطلع برا يلا، فلوس الشايات، فلوس النت، يلا يلا برا. لذا نناشد كل خطار يريد أن يجي إلينا ويكنك بأننا لسنا مشتاقين إليه، ولا يجي ولا يشوفنا فيسه، خصوصا إذا كان من ذلك الخطار الذي إذا حضر كنك وإذا غاب لا يفتقد. كان معكم من بغداد مختار طالب، الشرقية.